ننساني دوبا يسودي جرا ومن أزلم الرقبة بدي يسودي أولئك يجيء مدبه إسانا كنجتون إسانا سنيتني warri wasawwan hedduu qaban suni wasfi hedduudhaan ka wasafne suni duuba haya alladhiina bar isaanan sani duuba khasiruu kan hongeessan sani duuba anfusahum lobbawwan isaanii kan hongeessan sani etteeni lobbawwan isaanii kan hongeessan sani garama fuula lamaati dabra jaajiran duubam lobbawwan isaanii maal hongeessan jenneeti akka aatota bira awwala suuraa an'aam irratti yogguu kana odoo xalaata akka eega garagalchine gara lamaanii yogguu achi fuula san irratti baanu badhinaan haasofne aljannataa kun ayyee waleen hongeessan lobbawwan isaanii jannata kan hongeessan isa duuba allaan ta'in qaalii godhuudhayyaayi جائبا حواساني آليا بدتو لياي آيه أسلام بي وانتوتا الداياي مال التجارة لن تبوري جنو سني نقني نقد خسارتي لفات نسان الرانا بني ومان جراني وضل عنهم وضل دوبا فقات دوبا عنهم إسان سنران فقات دوبا ما كانوا يفترون بريتنا جلياي انتنا ما ينشور دبين قلتنا انتنا مغاي وضل دوبا فقات دوبا ما دي ودي بدو محقق جتشو في جنة وضلني فقات دوبا مداريان فسرا عنهم إسان الران فقات ما كانوا يفترون جلياي نيسان كومن سونياي نيسان كومن تهنسوني نيسان الرافقات ياي والنيسان كومن تهنسون نيسان الرافقات أجادو هاي والنيسان كومن تمال آلياتنا ميري هاي بداساني تيميري آليان تمال جانين ربي تلينو ديزيدي أكلمتي وردي طريقات مجاني أجينا كتي شيكو ترم كان ربي قامل أكلمتي ربي جانين شري سنوسي حسابه برجع ميجو تحاسبه أباشة بيتك أبو تدانا يخاصو ميجو تبيت بجامع بيت هاي خنا تحاسدو وانتي أكنا خوني نمانجر ريجو أما اللي ومغانتانا ما سينو اللي وجرتي harka isaanii irratti wanni hafe maaltu jira harka jara kana irratti wanni hafe saaxinii meeqatu harkatti hafe homaan jirani qullaadha hasaaraadha laa jarama isaan irraa fagaata fi lakki isaanuma wajjin jirallee ammaan dura ni dabarsine Ogu gari isaanuma wajjin jira guyyaa qiyaamaa kanaatu amata 50 mire ogu gari yoo bakka bakkatti addaan fageessani dubbiin akkasi kanaa dhugaadha walii galee akkasanii dubbiin laa jarama yeroo kamuma goona yaayi haayya ijoollee mukhtasara nawaa'idleen laa jaramaan iseenti لا جرما خنا لا في جرما والمرة قمنا حال أمتك إفر راغونا مو كلمة أداد داغونا هايا خليل في سيبوين كلماتك جاء خليل لما سي وان كان خلفيتي فرائي وجه كلمة آجا هايا خليلة مو أديم ستوكو أبدو جنان وليجاد جرى مذبذبين بين ذلك لا من هؤلاء ولا من هؤلاء مرة رئيسي جنان هايا جباب دمتي حاسو إيكا ميكا قبضي جن إيكا صديق قبضي جن صديق كان الراكم بونمي أرض لا جرم دوبا دوغاد آياي أنهم آيه كونين قد سيسين
لا جرم التين حق دقما ياي خبر مقدم من قول التين أما كفن قول ياي لا جرم التين أقاد ياي أنهم إنسان سنيتين في الآخرة آخرة ستتين هم الأخسرون إنسان سنيتين أبو سري بكسر التين warreen hongawan ta'uun jennaani warreen hongawan ta'uun jennaani irra hongawan ta'uun jetteeni irra khasaaran ta'uun duuba yaayi dhuguma inni tokko isa kana ni Bukhariitti dawwaligaa haaya Bukhariitu wajii zaatatti haaya fassara kan jiru hijibaa fi olola ji'u haaya nutin fudan Bukhari tanan isa khan isa la fajru khana min batala gone wajula qabu bichami hadi cerra dabar tazari lim bi hadar bakadar haaya ifa bilisan rajati wanite dubi hakikatu ba Bukhari ci asitimne akan anju khana jamu akabira jayo jen inni ikoni jijire مي تأساسا اللي عن مجوس مسانا والفقات لا جرم حقا نقول لا جرم يتين حقا على حقا جدوا لا جرم يتين حقا أن دوب رقاز سود الرقاز زيتين ربي غيا جرياي أنهم إنسان كنيتين آخر ستتين إنسان ما تهم قوو جناني رقاس سود الرقاس زيتين أنا هركاني بلا العلم تكلي وقبانت يا خالق ياي مي جول الليني تا متصر نواوي سني هاي تأتي رياض الصالحين الثاني تأتي مقا كسين باسي بل خبير ما وشرو درساني فكاتا جرساني ولي تدوكو جريني لكسما جاه هاي هم بيرا قوتي رياض الصالحين جاني لا جرم جوان الله سبب يولاتي لا أمر من جريتو نلاسا آية لا تقولوا رائنا ولكن قولوا رائنا في أزرنا تقوبة من أربعة خيسة أفان كان خيسة ركوم فيدي أما سلفينا وأنا قري فرعون في قري فرعون تجي أمنا جرتي منه وأنت كنا خنا أمنت إسلامنا خيسة أقرأ إسباري أكلا خيسة وأنتم ما نكونوا قومكم ما نجربا نموماني في جامع شريف ما تقولوا نجربا هايا لا جرم جولة سنين هاكي تاتو جيد سيلا لو ستة ماتي بو سير حديثو لما في لما سن سير حديث جولة وجيني سنينان نفتا كلا ميديس ما تبو جنا مجلا دانيغا لما كان كذا إن الذين آمنوا هاي لا جرم غنا كلمة من كلمة واحدة نتي هاي كلمتين جنة لابد ولا محالة كم دين توكو إسسا توكو جرم غنا أكو أما درا دبرسينتي جرمان تكتمانا كسباني جرتي ميره جبتو لا جرما خنا لا زائد مغوته جرما كسبا غوته هاي كسبا ذلك الفعل أنهم في الآخرة هم الأخسرون خنا غرته خرا إسان دلسيسي لمن كنرا لمن درا سنتو بريدا دانيره إن الذين آمنوا جيّاي رامي قولي أما غردن دخينيا ديبياي نما برام بيخاني إن الذين سلفون جتاتيو كتاب ما أبلسوا برباد دوبا ونني نما أمنتات بين مخارن يومي أخي كردو كما في التل دوبا كما اسم التل دوبا يروم
وما تجرى اللي ميقد ملالي إنا في جملة اسميات في هاي موكيد ملما موكيد لمن سيني إن الذين آمنوا ورين أمنيا وعملوا الصالحات ورين أمنيا وان اتأمنوا درك متيتني دم قلبي ولا لجاقوني مره هاي إيمان عمي وقرباني أخسيقوني كسي ورين أمنا جتني الروامل الصالحات برجلان أخسيقون مدنتو ورين أمنا جتني وان اتأمنوا درك متيجان سنتخان أمنا دوبا وعملوا الصالحات جمع صالحات جداياي أريتنا كجمعي هم استدراكا كنا سالي جتشم ما جتشودا ساليات جمع صالحات نمرة كل ما دل عليه الكتاب والسنة ملي وانت براجرا إنه كجنتو كان جينجرا ماريو تو كان جينجرا شافي تو كان جينجرا مزمن ماريو خنا جرا جرتو جرنو جرانياي بمرما كمان جراياي خانغارا وانجرا كاتان جناني خانغارا وانجرا كاتاياي سلاغوتا سلاتون نتفهم عملو ساليات وأخباتو كابنا بمنورا قرآن خالما خالقاتو نكنا أنت وأخباتو آي وأخباتوا خندي بيان جنان إلى ربهم قال ربي إساني جتني خندي بيان قام ربي إساني جتني خندي بيان أقاو وأخباتوا إلى ربهم جنان ربي إساني تب جنان خندي كيسان ربي إساني تب جتني لما نعلم تقولي أنكو شو أقولان أكاو غرا ربي ساني تتني خاني زيجادا جتني خاني زيجادا ياي أسكون أرغتا جنة غرا ربي ساني ياي أولئك وإساني تو إساني تيدوبم أسنا جدانو دوبا ياي وجنة أكدوبا غرتني قدنا إسا ودلال تيني لقيا نبون الرد ولله لي هاي وانا إسان جنتين مرحبا جدي واتين رافون ياي ونجايبات ربياي ربي إسان تبدوبا خايف قدي قبن ربي إسان تب جناني خم كشوا قدن جرى ربي إسان تين خاني ديبيان جمع ربي إسان تين خازق جداياي أولئك إسانا سوني إسانا وصوانا كنا كبخوني وإسانا وصوانا كنا كبخوني التاني أنا خيس ربنا وأنا قدبنا كنا فكاتي دوبا فكاتي مامالي أنا جنجاي سنجني مامدي ماريو مكان أولئك إسانا سن أصحاب الجنة ورّي وصوّنتنا وصفموتها سن إيمان في عمل صالحات ورّين جنتات صاحبوتي جنتات هم إسان مسني تدوبا فيها أي جنتي في ست دوبا خالدون بتهولا يا مثل الفريقين ديغي دوبا جتون ما بقولو دين ما بدت جاي بمواي مثل الفريقين التاني ويبرا دبرا التاني دبي مؤمنات في دوبا من يعمل الصالحات اللي خازن ومن أظلم اللي وياسوها سوي أجدرت فمن كان على بينة من رب الرأي قال لي لما يجوا ورت كبر دبنا لما ورغرت بين الرجل دبنا لما ور أمان دبنا لما ورغاري شراغ دبنا لما ور كبر دبنا لما ظالم توت دبنا لما إسخجب خاز إسخجب الله رخاز
هاي دبنا دمنا ورد من تاتنا تديم دبنا خرابو مثل الفريقين التاني سبت أجائب أجتين خنما أجائب سبت أجب خنجنا خنجم ما تلماني الأعمى أيه خنجم ما تلماني التاني سبت جمع تلماني التاني سبت نما أجائب سبت التاني خنجم تلماني خنجم تلماني ركضني وإن تسيارة مركب فمثل يدعى ولا ينكب فجرج أمتياي سنجم اتحبت ملي جناني حديث في قرآن دلجياي أكحل ور جامع ملي حبي لي من تنجيس يفسرون جيه ما كانوا يفسرون جيه سيوتاتنا حكا مثل عبوجة هاي الصفة العجيبة جتولي سفتنا ما أجائب سخن جماعة لماني متى قوتي سخن أكم قوت كالأعمى أكا إسا بلجاتي فيه والأصم أكا إسا دودتي فيه والبصير أكا إسا إجاك أبوتي فيه والسميع أكا إسا قرتني أما أنت نقرق أبوات أقوتي ننجل دوبا الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى أكا خنا ننجل جدو مي وامي كلام أعمى في أسمي خنا ورق كفر خنا أقول إنا أفريقيا واجب ما بقول سبلا ما أنت بصير في سمي خنا الذين آمنوا وعملوا الصالحات نقول لما تناخرني يا أكبر للجاتب كائنة كالأعمى تخيسك أكبر للجاتب أكدودتي في والبصير أك إجاك أبوتي في وأربوتي في والسميع أك إسوا أدو غرق أبوتي جتشودا أكنا فكاتا جرانا نلقى سني مال وانتقل أعمى في أسمين قوة مغايرة خنتي هاي مغايرة الذات خنتي وأواني همي ونجتيج أمان يفهمتنا مالين سنجي باعتبار تغاير الصفات سنجي أكنا جتلا أمانتني بلما إجاتي مير أسمين تدودن تقراتي مير اسم تقوتو صفخانا تغاير صفات أرجبه مير بصير في سمي تغاير صفات أرجبه ملء وإنما نما هل يستوي وامراجيتي هل يستوي جبار بقول أما أي جرسي سادمون إن إفورانت ووران ما جرسي هكذا هوني وان الجن أمن تجات بشير ونزينا نمير هل يستويان سايسا لما والكتاواني جناني سايسا لما والكتاواني ذلك أعمى في أسمي في بصير في سميع كوني والكتاوان مو والكتاوان جران حديث خيسة تقام توقو واني أجائبا جبتي تكار جيسي هاي نمجاتو هاي بلان حلجاتنا نباسي جينجا بلان بلنچي بو أرضي أكاتان اتسباس انجرون آبادو جئين براديسا أكين نمجي قولي بلنچ خانا يابتي بلنچ قون الله ياسانا سباس جيدي حلجات خوفي حلجات أبو خوفو حما الرجل قوني بلنچ خان عجيس أمانتا خيسي مال قول إساس نمجي إجارين قرين نباسي جئ نمجي خان عجيسي جيتشورا إساس نرات دي مجا نمجي نباسون دندوني بي حمال ولا قرطولا جنين إساها قرط مثلا أخي كدونا مثلا
مثلا سوى الكتاوان التين استفهام إنكارة نكون زياي مثلا كما وصفيتي جناني كما وصفي أجائبات التين كما وصفي أجائبات التين كرم مثال جانكنا ياي أفلا تذكرون سايسين غرفمتني جناني سايسين غرفمتني ياي سايسين غرفمتني ياي سديرو واني نتيجن هم مالي بسين كيسا قد بوني جاب ربكم مالي في وانت قد تدوفتون مالي تاميت مالي سبحان من كارتي وانتم ما نقولي في واسنتي من كون سين كيسا قد بوني مالي بدروب الامثال مثلا جان مثلا خالين خاصو قوي بكتانا بيجا دادتي ربي تفاتو انا كتديمرا تقوي مسالاتي بر سيدن سنرا مالي جزمة تفا وان كان جاجرا مالي وانت كوني نقول فهمتني ما دي الدمبونا مرد بيسا قباتو قمنا دي بيسا قربان مرنوانا وان دي بيسا وان دي بيسا ربي وقولا بي هاي ليه نبا أخيطا أخيطا ليه نبا أخيطا عندما قولي هاي أبنو هانا سكنا ولقد أرسلنا والله نتنبا والله دقمت إناني نتني إرقيني آي نوحا نبي نوحي دا إرقيني نبي نوحا جدام إرقيني آي إلى قومه جشودا دار أرما إسا إرقيني آي دار أمة إسا أرما إسا إرقيني إني لكم إني أن كن دوبا لكم كم يكون دوبا جياي إني كم قولي كيف دا قولي مناسبة قولي حمزان بان يا في حمزان كيف دا حمزان بيجابر علي في اسمه جنا علي فتح آن ما جتير جولي جنا رواسنا سنين دي جلتي علي في المتر يا ساكنة هايا الحمزة هي المتحركة بيجابي بردبي بينام قبل بيجابي با بي ولي سينا أما ابن كثير في أبو أمر في كسائي أني جدنجا وقو سمال بربادن إسا بأني جدت بربادن وقو فتيلاسا أما وقو كسرا خنا مالقو أقالاتو قدر رافي قال نجد دوبا إني لكم عن السنين دوبا نذير مبين دنينا دائرات عن السنين دنينا دائرات دنينا دائرات ياي كذبوت ياي وواتيني ولقد أرسلنا خواتي استنافي جمنا قولا استنافا قولا ابتدائيا قولا مو استنافيا قولا استنافيا قولا مو ابتدائيا قولا لجو تكا دبين جبدون لك تدبير ديف مزيد ترى صداتين ابتدائية جتو استنافية جتو تكو متون لما تم موطئة قسماتي مره موطئة قسمات خجان كان والله بقمت جنة سر خاصة جرة أما أستيقا إني لكم نذير مبين جين فقال نجي إني لكم نذير عن سنين زائرات جي هايا إرقان كوني نما دينينا مالين قمتشيسو بقى براتي سلاني منذرين في مبشرين جنامره مالي في أكنا جد أمدور مالي بكنا جد أمبوجن أرما إساء خنا راهبون أكنا جوخنا نمني وهجي بريدو هجتي قمتشيسو جيرا أما قانقر أمانتا توحيدا لفاقاتي أمتا دورا أبتا جرامره أما أي غرسيسو مالي وانت براجر تيام هقو نمني كثيسا أمامي تبشيرا قرره جمع قرره جتو ألا تعبدوا قال إني لكم نذير مبين ياي
ألا تعبدوا التين حي إني لكم نذير مبين سنذا بدل جاية ألا تعبدوا إن جبرنا دان جناني إن جبرنا دان جناني إن جبرنا دياي حي إن جبرنا دان جناني إن جبرنا دياي إلا الله حي Gaman dana jayai ingabbarina dan jennani ingabbarina an do akana gode mal godo kai masdari yang gode badalan gode e nyurra inni lakum nadhirun amin angarte mubinuni sanirran gode me mufassira godu taratak haya inzara hana manana harfin qawli haysatin jiru manan kesumati jira jenne la ta'budu in gabbarina jechudan jennani hakka in gabbarina jede jennani illa allah allah male allah male allah male allah male allah male allah male lamma janin la nahiya janin mo ما جرانين ما يدا لا ناهية جنام وكم قنوبو كان ناهية مي ما يدا لكن يا ولد أو حنجما كتابة عباس أمبيني كتابة تصير لفيتي وان إني تحمبيني نمي تزر بريفما كما تكلم خاصة بيتا ناسا بيتا تو بيتا أكيدتو بيرال لي تو تمكو تديم تبالي ربي تو ناهيا غورنجيني ربي تو إسينا ناهي غورنجينا مالجا رسول عليه الصلاة والسلام إذا نهيتكم أيتنبو نون نهي غورا مالي لا نهي غو تنجو أنتي وسي تجرد خيني قدانو غان ناجب جيدا سير جيا هاجيا جو قدانا ماتي المولما أشخي ساقا براود كون جذبانا كم أوفتيبا أكل جاجل إن قبرنا جتشورا جتيني يسيدا نهي غور إلا الله مالي إني أخاف عليكم لما قوني مزرجا قدوفي مسرا قدوبوني لا نقوم تشوفا وجي جيرمتي إني أخاف عليكم ها يقول مالي تعليلي يا أجاني جملة أنتم مالي بين إني لكم نذير مبين مالي منتا الله تعبدوا جدوا إلا الله أنا مالي منتا وأن انتم مالي إني أخاف عليكم إيمنه هاي أن سنرة صدادا عذاب يوم أليم آيه كتاتا قيا لا لساتة جنان سنرة صدادا كتاتا قيا لا لساتة سنرة صدادا كتاتا قيا لا لساتة سنرة صدادا كتاتا قيا لا لساتة سنرة صدادا إذا تقول على ساتين إنسان السوداء بجامره أبو خمبان أبو تنبانا أبو تنبان إن أبدتم غيره بوتا مال الروان كان فرأتاجد الله تعبدوا درجيرا harga temmi duba حرام لدي من دي سمو آية أنا سين ردين سودا بتر هنا بتم غيره ويسنتين سنجبرتان إتاتا قويا جنان لا لساتين سين ردين سودا دا إتاتا قويا جنان لا لساتين سين ردين سودا دا وان كان تيب ججان إني لكم نذير مبين فيه ألا تعبدوا إلا الله واللي جلوبه خنابي في قوة التعليل خجان كان
ani duuba isinirratti sodaadha qixaata guyyaa laalessaa ta'etti isinirratti sodaadha duuba guyyaatu laalessa moo haaya qixaatatu isa keessatti laalessa maal jette guyyaan laalessaa maal godhaa jaa duuba rabbiin keenya kun nu soba maal jette nu sobe moo sirru akkamit guyyaa way laalessaa kun ammaa keessa jirra akki gootu aya guyyaan kun laalessaa yoo jennu isnaada kanaatu haqiiqiin ta'e kun bilisaa arabiyyi mubiin wanti inni bilisaa arabiyyi mubiin bu'aa mire inni kun danda'a way sobeeree gukkana haa qixaanni guyyaa laalessaa ta'e kun guyyaa qiyaamaa itti baanamu addunyaa tana keessatti itti baana maal mugaafatu buuteessa guduraatu bira dabruun teessuumi ogusa sibirim azaabni addunyaa tanarratti ummata nabinuu qabee ummatoota hedduurratti akka roobuu deemu himuuf deemnaa mire addunyaa tanaan keessatti illee laalessaa katee godhi gaare akhiraa keessatti illee guyyaa qiyaamallee hoo laalessaa katee naa godhi amma asiin eenyurra jirra eenyurra jirra maal jedhu eenyurra jirran je nabi nuuhi nuuhi jettee ansin ajjeeseef haya gaari nabi nuuhi akkas nabiyyi keenya nabi nuuhidha hakkana azaabni guyyaa laalessaa ta'e addunyaa keessatti kamtaa yooma xuufaaniin ta'u taamoon ta'u ni taa'amii eeyyee akhiraa keessatti way saniin irraa dhumtiin mas muusaniin araaramaaf kaafiraamu harramoo maal ol kaafiriin garaasa jirtaa wanni akhiraat akkasitti deeme jechuuf hin jira bareeda ibsa